واحد la méthode ساهله اللي كنتعلم بها اللغات، وهي اللي غادي نشرحها لكم. اول حاجه خاصك تعلمي la prononciation، تعلمي تنطقي مزيان. ناس زوينين، بغيت نبارطاجي معكم واحد الحاجه. البارح خديت une décision باش نبدا نتعلم الالمانية هكاك، وعندي واحد l'objectif ديال شهر نولي نقدر la prononciation ديالي تكون parfaite، نولي نقرا بالزربه les textes، نقراهم بالزربه، ونولي نقدر ندير des phrases les simples، تكون la conjugaison ديال les verbes au présent، نولي نقدر ندير هادوك les phrases ديال la vie quotidienne، نولي نقدر نديرهم. انا عندي واحد la méthode ساهله اللي كنتعلم بها اللغات، وهي اللي غادي نشرحها لكم. اول حاجه خاصك تعلمي la prononciation، تعلمي تنطقي مزيان، حيت دابا انت l'objectif ديالك في اللغة هو انك تواصلي مع الناس. donc الا كنتي ما كتنطقيش الحروف مزيان ولا الكلمات مزيان، تجي صعيبة على الواحد بعدا انه يفهمك. la prononciation بعدا تخدميها. ثاني حاجه، تتشدي la grammaire. la grammaire كتعقد بزاف ديال الناس. علاش؟ حيت كيبقاو يدخلوا بزاف في التفاصيل. فاش كتبغي تعلم واحد اللغة في الاول، شنو خاصك تفهم؟ شنو هي la grammaire؟ هو la logique ديال ديك اللغه، فين تيتحط les verbes، فين كيتحط les pronoms personnels، فين كيتحط هذا، فهمتي؟ يعني فاش كتفهمي انت ديك la logique ديال ديك اللغه، صافي، c'est le plus important. عاد غندخلوا لواحد les phrases اللي تيكونوا complexes، وهذا هذاك ال niveau اللي من بعد. دابا انت خاصك تعلمي غير la grammaire ديال اللغه، فين تيتحط le verbe، فين كيتحط هذا، فين كيتحط هذا، صافي. من بعد l'étape الاخرى، صافي، direct كدوزي la pratique. ما كتبقايش انت تخدمي تتكتبي. ما تنكتبوش، تنهضروا، تندويو، حيت انت فاش تدوي شنو كتولي كتستعملي؟ فاش كدوي كيكون خاصك ال vocabulaire، وداك ال vocabulaire كتبداي تقلبي عليه، وفاش كتقلبي عليه كتعقلي عليه، حيت انت كتكوني درتي واحد l'effort باش انت تقلبي على واحد الكلمه. ايوا هذا هو ال plan. وديما ما تنسوش واحد القاعده: تكرار يفيد الحمار. والله تكرار. دابا انت فاش كتعلمي شي كلمات جداد، vocabulaire جديد، راه تتكوني عاقلة عليه داك النهار، ولكن الا غد لي غادي تنساي. donc شنو خاصك ديري؟ خاصك التكرار يفيد الحمار. علاش؟ انت خاصك تعلمي des phrases اللي انت كتستعمليهم في le quotidien ديالك. غنشرب قهوه، خاصك تعلمي ديك انا كنشرب القهوة شنو هي، انا خارجه la terrasse، انا كنطيب هادي، انا كندير الخبز، شي حوايج اللي انت ديما كتستعمليهم. فاش تبقاي ديري دوك les actions، كتقولي دوك les phrases بديك اللغه. ما حدك كتقولهم النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث، بحال الدارجه ديالنا حنا ما قريناش في المدرسه، mais tellement تتبقاي تسمعيها وتتعاوديها تتعلميها. donc انا دابا كنخدم la prononciation ديالي. كان عندك بغيتي تتعلم واحد اللغة وما كان عندك حتى شي واحد اللي تقدر تواصل معاه، واحد الحاجة اللي انا مثلا ديما كنديرها هو انك تجبدي الاغاني بديك اللغه، okay؟ بحال دابا ب l'anglais، باغا تعلمي l'anglais، غتجبدي اغاني بديك اللغه، غتجبدي les paroles وغتبقاي تغني. المهم ما يكونوش الدار، الا كان عندك شي صوت ماشي شي صوت جميل، راه تقدر طرا لك شي مشاكل منزليه. المهم تعلمي تغني. فدابا انت تتغني، شوفي، العقل ما تيحملش la grammaire، العقل ما تيحملش العقاد وما كيحملش داكشي اللي معقد. donc حنا خاصنا يكون شي شوية ديال الفرفشه وشوية ديال الرقص وشوية ديال الاغاني، سمعتيني؟ شي حاجة بشوشه. donc شي حاجة بشوشه، كتبقاي تغني، واخا ما تفهميش ماشي مشكل، المهم اللسان ديالك خصو يتسرح بديك اللغه. فاش كتبقاي تغني وهذا تتصري، وفاش كتصري وتتولي تدوي مزيان، ها ديك الساعات كتبقاي تقلبي تفهمي، وفاش كتفهمي حاجة اخرى. شتي ال français في النطق راه صعيبه. حنا كمغاربه، الناس اللي كانوا ما متعودينش انهم يدويو بها من الصغر، فهمتي؟ يعني الاكثرية حنا راه ما مشيناش عند un orthophoniste باش يقاد لينا la prononciation ديال الكلمات ولا هذا. يعني كنا كنقراو في المدرسه، كنهضر لك على الولاد ديال ال public ولا ديال الشعب، وهذا راه ما كانوش كيخدموا معاك la prononciation. كنتي كتقراي français وصافي، دويتي بالكلمة مقاده، ما كتفهميش انت علاش، شنو هي ديك الكلمة مقاده وشنو هي ما مقاداش. بحال دابا نعطيك واحد المثال: la transition ما بين العربية و l'anglais ساهله، اللسان ديالك كيتحط في نفس البلاصه. دابا انا فاش كنهضر بالدارجه، الاكثرية لساني راجع اللور، فهمتي؟ ها لساني راجع اللور فاش انا كنكون هضر. فاش كتهضري ب l'anglais لسانك كيكون راجع اللور. ال français لا، ال français عندها بزاف ديال التخربيع، عندك ال on وعندك ال un وعندك ال on وعندك ال u وال i، وفاش كتجمع ال u وال i، الانسان مغربي كتكون شي مرة صعيبه، ما تيخرجوش مقادين، تتزبليها. فخباركم انا تتعجبني l'anglais على ال français.